السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مهندس أحمد من صيانة الغسالات، والنهاردة هنتعلم ازاي نعمل سوفت أو تيست مود لغسالة من الاير. معانا غسالة زي كده، مطفية خالص. هنبدأ الأول ندوس على زرار الغسيل والعصر مع بعضه، ماشي، ونفتح من زرار الباور. يبقى الغسيل والعصر مع بعضه، وبعد كده نفتح من زرار الباور زي كده. تمام. اول ما هنفتح تدينا معانا زي السي 1 زي كده. طبعا ده ايه اول اختبار في الغسالة. طبعا احنا هنقلب نجيب السي 2، ماشي، اللي هو اختبار الغسيل. وهنبص دلوقتي كده على الحلة، هي كده ايه. تمام. احنا هنفضل نقلب لحد السي 4، وعند السي 4 هنسيب الغسالة. طبعا السي 2 اهو بدأ اهو. طبعا هنختبر ان الريشة مش بتفوت، او الدروكس مش بيفوت عامة، او السير برضو مش بيفوت. فهضطر ان انا ايه، احط ايديا عكس الاتجاه، مش في وشها بايديا، لا، يعني لما اروح اتعدي من تحت ايديا كده، فادوس عليها بس اشوف ايه، شغاله تمام ولا لا. طبعا طلعت شغاله تمام، مفيش اي حاجه، ما قدرتش اوقفها. فهقفل الباب. طبعا بس هي هجيب السي 3 اللي هو العصر، ماشي، اللي هو اختبار العصر. طبعا ايه، هي دلوقتي بتختبر الغساله، ماشي، كانها فيها غسيل، بس هي طبعا ما فيهاش غسيل. بس هو ده اختبار، يعني كانها ايه، بتختبر كل حاجه، بتختبر كل جهاز في الغساله، وفي نفس الوقت تختبر الكارت. يعني يعتبر ايه، انت بتعمل فحص كامل للغسالة، اذا كان في مشكلة فيها ولا لا. لو في مشكلة فيها طبعا هتظهر. مفيش مشكلة زي كده هتشتغل عادي طبعا. والحل دلوقتي هتقوم معانا في العصر، ماشي، اهي. طبعا هي دلوقتي بتسحب المية. طبعا لو في اي شوية مية طالما بتشتغل، ماشي. وبعد كده طبعا اول ما تبدأ العصر زي كده، ايه، هنقل مرحلة السي 4، وهي اي اخر مرحلة. طبعا هي بدأت هي عصر. طبعا هنشوف دلوقتي الحلة بتلف. ايوه تمام. بس كده. اول ما الحلة تلف زي كده، هنقل طبعا على السي 4، مفيهاش كلام كتير. طبعا تمام كده، اشتغلت معانا. بعد كده هنقل اهو، ماشي، السي 4. السي 4 بقى ما ندوس على حاجة، هنسيبها زي ما هي كده. هي بتختبر الكارت، وبتختبر كل الليدات بتاعة الكارت، وبتمسح في نفس الوقت كل اللي ايه، اللي على الايه، اللي على السيستم. تمسح كل البرامج اللي اتسجلت قبل كده، ماشي. فبعد ما تمسح ده كله كده، تبدأ ايه، تبدأ تروح ايه، كأني لسه طالع الكارتة جديدة من الشركة، كأني لسه واخد كارتة جديدة. تمسح كل حاجة كأني كارتة لسه بتبدأ كده، فصلت لوحدها اهي. ماشي كده، خلاص انت السوفت انتهى معانا. ماشي. ننهي الفيديو بتاعنا كده، وان شاء الله لو الفيديو عجبك او استفدت منه، متنساش تعمل لايك ومتابعة، لو سبسكرايب، وتعليق لذيذ كده. بس. سلام.